السلام عليكم متابعي الصفحة ديالنا كازاكيت.ma. كما عودناكم ديما على الجديد، جينا وجبنا الجديد. كاينين les produits، كاينه les promotions، ولكن المفاجاة ديالهم هي كاينه طومبوله من جديد. كاينه طومبوله في هاد les produits اللي كتشوفوا قدامكم. كازاكيت.ma معوداكم وديما سخيه معكم، كتربح les mamans بكل شفافية وكل مصداقيه. الدليل على ذلك 30 ام اللي فازوا معنا راهم شاهدات على ذلك. ديما كانت الربحه كانت قدامكم و les mamans راه ربحوا قدامكم بكل شفافية وكل مصداقيه. donc اليوم شكون اللي غيربح معنا؟ غيربحوا معنا 10 ديال الامهات، 10 ديال الامهات اللي غيربحوا معنا هاد les produits. donc الحظوظ وفيرة والمسابقه سهلة وبسيطة جدا، والقانون ديالها سهل وبسيط. شنو هو؟ بارطاجيو le maximum possible هاد la vidéo ديال اليوم، abonnez la chaîne YouTube اللي غتلقاو le lien ديالها في الرابط في الفيديو، وطاغيو le maximum possible ديال les mamans اللي كتعرفوهم من العائلة ديالكم ولا من les amis ديالكم. القانون ديال اليوم كاين اختلاف وحيد مقارنة مع les tombolas اللي فاتوا، هو ان دابا كاينه la chaîne YouTube اللي غادي نعلنوا فيها ان شاء الله على الفائزات في الاسبوع المقبل. هاد الامهات ب10 بهم اللي غنعلنوا فيها في la vidéo ديال اللي غتكون في la chaîne YouTube، غنعلنوا على اسماء الفائزات ان شاء الله. كما قلت لكم 10 ديال الفائزات، شكون هما؟ 4 ديال les mamans غيربحوا معنا les cale-têtes. هاد les cale-têtes كتشوفوا فيهم 4 ديال les couleurs، فيهم هاد الابيض، هاد la couleur blanche، فيها هاد les ceintures en blanche. هاد les cale-têtes انا غنشرح لكم علاش كيليقوا. donc les cale-têtes فيهم كما قلت لكم les couleurs. عافاك زومي شوية باش نشرح المتتبعات ديالنا. donc les cale-têtes تيعاونوا le bébé باش تبقى الراس ديالو تحافظ على الفورمة الطبيعية ديالها، يعني ما كتبقاش مسطحه. le bébé تتكون عنده la peau رطيطبه في ال départ، يعني ce qui fait هذا تيعاون le bébé باش تبقى la forme ديال الرويس ديالو طبيعيه. ممكن نديروه له في siège auto في هذا فاش كيكون ناعس وفي ال relax، يعني في اي بلاصة حطينا كنحطوا ليه داك ال cale-tête باش كيعاون le bébé يبقى ليه الفورمة ديالو ان شاء الله تبقى زوينه. Les couleurs اللي كتشوفوا حتى هما غزالين، كاين فيهم هاد الابيض، كاين هاد le jaune، هو على شكل هاد بحال شكل apple، على شكل تفاحه، فيه هاد le gris كذلك، gris ولكن mélange بال blanc، وفيه هاد la couleur زوينة بزاف كتعجبني، فيها هاد le vert clair وداير به le gris. donc 4 ديال الامهات غيربحوا معنا هاد le produit، 4 4 4. ال produit الثاني هذا غنربحو فيه coussin dassier واحد، غتربح معنا ام في هاد les coussins. هاد les coussins كما شفتوا راه فيهم 5 ديال les couleurs disponibles. la maman اللي غتربح معنا ما غاديش غادي يكون عندها le choix de couleur، هي اللي غتختار اللون اللي غتبغي. كما 4، الخامسة اللي غتربح معنا ال coussin dassier، 4 اخرين غيربحوا معنا هاد les assistantes de marche. les assistantes de marche فيهم تا هما les couleurs disponibles، فيهم le rouge، bleu marine، le jaune، turquoise و le rose، turquoise و le rose. شنو نقول لكم؟ ضاعفوا الحظوظ ديالكم. المسابقة راه سهلة وبسيطة جدا كما قلت لكم، والشروط ديال المشاركة فيها حتى هي سهلة وبسيطة جدا وما كتطلبش منكم مجهود. شكون اللي غادي يربحوا معنا؟ 4 اللي غيربحوا معنا في هذا ال produit، 4 ديال الامهات. نتوما عزازين وغاليين عليا، تنقول لكم شاركوا وضاعفوا الحظوظ ديالكم. علاش؟ لان كاينه الشفافية وكاينه المصداقيه، غير ضاعفوا الحظوظ ديالكم بالفوز. donc دابا حنا وصلنا 9 ديال المشاركات او 9 ديال الفائزات اللي غيربحوا معنا هاد les produits. بلا شك تقولوا شكون هاد ال produit العاشر ولا الام العاشرة اشنو غتربح؟ شنو غتربح هاد الام العاشرة في نظركم؟ شنو في نظركم؟ حنا كما كتعرفوا كازاكيت.ma ديما سخيه معكم وكتشوف شنو كيعجب les mamans بزاف. les mamans بزاف كنعرفوهم شنو كيعجبهم. واحد ال produit زوين وغزال كيعجبهم بزاف، واحد produit de soin. كتبغي la maman في ال départ مع ال bébé ديالها. شنو هو؟ هو le sac Mustela. Le sac Mustela هو داز في les lives اللي فايتين وعرفتوا les produits اللي تيكونوا فيه. 5 produits لداخل. نوريهم لكم. المهم هاد le sac complet فيه 5 ديال les produits. فيه هاد ال tapis de change وفيه هاد les 5 produits. كاين هاد dermo nettoyant 500 ml 500 millilitres، le lait de toilette، crème de change. الام العاشرة هي اللي غتربح معانا هاد le sac. Donc هاد le sac Mustela، الام العاشرة اللي غتربحوا معانا. كنتمنى لكم حظ وفير، ضاعفوا الحظوظ ديالكم. القانون المشاركة راه سهل وبسيط جدا، يعني ماشي شي حاجة كتطلب مجهود. طاغيو le maximum possible ديال les mamans اللي كتعرفوا، بارطاجيو la vidéo ديال اليوم و ابونيو، ديروا s'abonner la chaîne YouTube ديالنا اللي غيطلع لكم le lien ديالها ولا الرابط ديالها في la vidéo. الفائزات ان شاء الله راه غنعلنوا عليهم في la vidéo اللي غتلقاوها في la chaîne في الاسبوع المقبل. بالنسبة للامهات اللي ما غاديش يصبروا la tombola وبغاو يكومونديو دابا، les liens ديال les produits راه كاينين في la vidéo. تلقاو الاثمنه المعلومات كاملين والكافيه على ال produit، la livraison aussi. Kazakids.ma راه كما كتعرفوا راه كدير la livraison partout au Maroc. حنا راه الاشارة وديما بغينا نكونوا عند حسن الظن ديالكم. للتذكير 10 ديال الامهات اللي غيربحوا معنا، اشنو غيربحوا معنا؟ ربحوا معنا هاد ال coussin dassé فيه 5 ديال les couleurs، فيه هاد la couleur mauve نتوما كما كتشوفوا، فيه هذيك la couleur rose marron، هاد ال vert و le jaune، فيه هاد ال mauve rouge noir، وفيه هاد ال bleu ciel et le vert. ال bébé ملي كيجلس هنايا في هاد ال coussin dassé ولا هاد الداعم اللي كتعاونو باش يجلس، تيخرج رجيلاتو من هنا وتيجلس هنا. Les dimensions اللي فيه 40 على 40، فيه 40 على 40. La maman ولا سعيدة الحظ اللي غادي تربح معنا هاد ال coussin dassé، ضاعفي الحظوظ ديالك وشاركي وطاغي وبارطاجي باش تربحي معنا هاد ال coussin dassé. L'article الثاني ولا اربعة الامهات اللي غيربحوا معنا ال produit الثاني هو هاد les assistants de marche. فيه حتى هو les couleurs، فيه هاد la couleur rose، فيه ال bleu marine، la couleur turquoise، le jaune et le rouge. يعني اربعة ديال les mamans غيربحوا معنا هاد les assistants de marche ان شاء الله يا ربي. يضاعفوا الحظوظ ديالكم في المشاركة وطاغيو وبارطاجيو le maximum possible. Pour les cale-têtes تا هما 4 ديال الامهات غيربحوهم معنا، فيهم تا هما 4 ديال les couleurs. Les cale-têtes كيعاونوا le bébé باش كيحافظ على la forme ديالو الطبيعية ديال الرويس ديالو. Les utilités ولا الاستعمالات ديالو عديدة، كتستعملوه في اللي كيبغي ينعس، ملي كيبغي يجلس في ال relax، ملي كيكون تحطوه في le siège auto. هادشي اللي كاين. Pour le produit الاخر ديال sac Mustela ديال الام العاشرة اللي غتربحوا معنا، sac Mustela هو هذا اللي معنا كما شرحت لكم قبيلة، فيه 5 ديال les produits مع هاد ال sac allongé وكاين le tapis de change لداخل. Donc امهات 10 بكم، ضاعفوا الحظوظ ديالكم، وانا تنتمنى الحظ سعيد وموفق لكل الناس اللي غيشاركوا في هاد الطومبوله ديال اليوم. 10 ديال الامهات اللي غيربحوا معنا. قانون المسابقة سهل وبسيط جدا، للتذكير راه سهل وبسيط جدا. 3 ديال الحويجات، طاغيو le maximum possible ديال les mamans اللي كتعرفوا، بارطاجيو هاد la vidéo ديال اليوم، بارطاجيوها مع les mamans اللي كتعرفوا، وديروا s'abonner la chaîne YouTube اللي غتلقاو الرابط ديالها في la vidéo. علاش؟ حيت ان شاء الله الاسبوع المقبل غنعنوا على الفائزات في هذيك في la chaîne YouTube، غنعنوا على الفائزات في la chaîne YouTube. يعني هذيك 10 ديال les mamans اللي غيربحوا معنا غنعلنوا عليهم في la chaîne YouTube ان شاء الله. ال live ديال اليوم تسالى، كنتمنى لكم حظ سعيد وموفق كاع المشاركات اللي غيشاركوا معنا في هاد الطنبوله. كنتمنى لكم حظ سعيد. بلاتي بغيت نقول هذاك الشيء اللي كنت قلت قبيلة. عجبني داكشي اللي قلتي قبيله، بلاتي نعاود. الخاتمه. ال live ديال اليوم تسالى. بالنسبة للامهات اللي مقبلات على الولادة وقربوا يولدوا، الله يفككم على خير. بالنسبة للامهات اللي ولدوا، الله يعاونكم على وليداتكم وعلى التربية ديالهم. قلوبنا مع الامهات اللي كيتسناو مازال ما تفكوش، الله يفككم على خير. هاد les produits ولا هاد les promotions اللي كنديروهم لكم عن حب، وكنبغيكم وكنبغيو les bébés ديالكم، وكنقيو لكم les produits بكل حب. السخاوه ديال كازاكيت بويما مع les mamans ديالها ما ليها حدود، ديما les tombolas وديما غيكونوا الربحات ان شاء الله. بارطاجيو وطاغيو، وان شاء الله كنتمنى لكل شيء يربح. حظوظ وافية ان شاء الله لكم كاملين. وشنو نقول لكم، امسية سعيده، والى اللقاء في فرصة قادمه.